السلام عليكم يا الخوان، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. هادي صافي لونطون ما درتش دي فيديو، مي يا ان ايفينمون البارح في لي ريزو سوسيو تاع الجزائر. سي با ان ايفينمون كراف مي سي لامبلور تاع لي ميفي دي ريزو سوسيو كي m'interpelle. باش الناس ما تبداش تانتربريتي في امور انا ما قلتهاش. Alors au départ, je vais être clair sur quelques points très essentiels. Saïdani pour moi c'est un nul, إنسان تافه، جزء من النظام ماهوش النظام كله. ماهوش العمود الفقري تاع النظام، حتى ماهوش عضو اساسي في النظام، يعني النظام يقدر يحكمو يرميه كي يمسر والو. لكنه يعني انسان شرير بمعنى انه تابع لهذه المنظومه هذه اللي خربت الرجل، خصوصا في العهد بوتفليقي هذا. بوتفليقة ما نحبوش، نقول صراحة. كما قال دالاي لاما خطر على لي شينوا، ils vont me pousser à l'arrière. بوتفليقة il m'a poussé ça fait longtemps à l'arrière، نكرهو، نلعنو 3 مرات في النهار. الصباح كي نجي ناكل وكي نجي نرقد نلعنو 3 فوا. دونك عندو من عندي 9 لعنات بار جور بوتفليقة. نكرهو ما نحبوش. كنت في ليبيا إلما تيغي شوية انو بالك انسان هذا من داخل النظام الجزائري راح يدير تغيير، بالك فهمو بلي سا مارش با كوم سا. كي جا في 99 هف بزاف الناس، il communiquait beaucoup، كان يهضر في التلفزيون بزاف، وكان يبروميتي إصلاح التعليم، إصلاح القضاء، إصلاح. حنا قلنا إنسان كيقولك إصلاح صافي يقولك فساد، خلاص. الاعتراف بلي المنظومة فاسدة معناتها سي ان بروميي بان، قلنا معليش. Mais finalement, non seulement il n'a rien fait, mais il a empiré les choses. بديت نكرهو كي دار le changement de la constitution. En passant, il y a peu de partis politiques هذاك الوقت اللي ils étaient contre l'amendement de la constitution باش ينحي تحديد العهدات. من بيناتهم يعني il faut reconnaître الشجاعة اللي كانت عنده le RCD هذاك الوقت. C'était le parti le plus يعني virulent في مسألة les mandats هذوما. Il y avait d'autres personnes qui étaient contre, mais le RCD, il faut le reconnaître, il était très virulent. يحوس في اليوتيوب يلقى comment des gens pro-Bouteflika ont attaqué le siège de la RCD. Moi j'ai trouvé ça décevant. يعني رانا ندخلو في فيلم واحد آخر. tout ce qui s'est passé والعشرية السوداء، ونعاودو ندخلو فيلم واحد آخر بليك البلطجية هما اللي كانوا زادمين على لاباتيش شفنا بعيننا تاع ان بارتي بوليتيك reconnu par la constitution, par la loi algérienne، par ماهوش قابل. جاو بلطجية طوموبيل حابسة يصوتوا على الصور، لي فيديو موجودين. السلطة الجزائرية شغل الا ليسي فير بور انتيميدي جميع انسان يكون كونتر النظام اللي راهو جاي البوتفليقي. ها واش يصرالو، نطلق عليه البلطجية.
سيتي لا بروميير فوا وين النظام الجزائري بين، يعني كانت مخبيه، بين باللي يستعمل البلطجه في العهد البوتفليقي. يعني هاد الامور هادو انا ماذا بيا اون باس اترافير سا باسكو لو كونستان وحده ما سا سيغ ا ريان. كاع الناس الفومي هاد السيستم هذا، والناس اللي راهم ياكلوا منه على بالهم باللي يلنا اوكان افنيغ، مي راهم ياكلوا منه سي تو. هذه الاولى، يعني مساله انه هذا النظام فاسد وما راحش يروح بالعقليه، مستحيل ما يروحش بالعقليه. خلاص اكد انه نون سيلمون الي موفي شرير، لكن بهيم. يعني لازم كي الطواليت عرب هذيك تجي تنحيها تكسر كاع الفيزا، ماشي هذيك الطواليت اوروبيان نحي جوج بولونات وخدم خدمتك، لا لا، كسر لها الفايونس كاع كاع الطواليت باش تنحي الفيزا برك. هذا طواليت باين بلي مراحش يروح هكذاك برك، باسكو اون افي بونسي كي بدا الربيع العربي احتلوا الوقت. انا فورماسيون تاعي انجينيور، نفهم وشنو هو لا فورس دو لينيرسي، نفهم le sens physique de la force de l'inertie. Tu ne peux pas changer de direction de mouvement en une fraction de seconde. يعني باش النظام يفهم باللي لازم يترك المجال شويه هكذايا ويبدل وكذا، لازم له وقت. الوغ قلت انا هذاك الوقت المهم الاسلاميين هادو اللي راهم بمساعدة النظام العالمي الجديد، يعني l'imperيalisme, ce n'est pas la meilleure alternative. Alors vaut mieux, je vais temporairement donner du temps à النظام الفاسد المفسد باش يدير des élections où on passe à autre chose en apprenant des erreurs des autres. قال ها هو صرا في ليبيا وهو صرا في سوريا، هادو كاع سي دي زيرور. واش الحق لهذا السيستم لهذا الشيء؟ يفو با نلحقوا ليه. انا قلت بالك il y a une petite intelligence. De toute façon, les gens ont des familles, des enfants, ils doivent comprendre que le futur, à moyen, court terme, plus long terme, leurs enfants لازم يكون في الجزائر بطريقة أخرى. هنا ما rien n'a été fait، يعني مازالهم كأنهم فرحانين بالمنجزات تاعهم. دركا راح نهضر على نكاس وانا في هاد الفيديو هادي وين باسكو جي ديسيدي نديرها ا فيزاج ديكوفير باسكو جو تروف كو سي تري امبورطون. رشيد نكاس، جو سوي كونتر لا فيولونس مهما كان السبب. و جي شوازي اجوردي اون كاميرا اش دي باش تشوفوا شويه وجهي مليح مليح. هنايا عندي شرام، راني نهضر بالروسية، عندي cicatrice. Vous pouvez aller chercher في جوجل تلقاها. Le 4 octobre 2001، يعني الشهر même pas, en septembre 2001, il y avait un avion de Aeroflot qui venait de Tel Aviv, راح لواحد لافيل اسمها خاركوف. كي دخل لي فرونتيير بين لوكران ولا روسي طاح. les premières informations اللي جاو بليك طاح باسكو ضربو ميسيل. داكور. les premières informations هادوك راحوا le jour même le 4 octobre. Les rebelles tchétchènes, les islamistes, ضربوا طيارة فيها لي سيفيل وطيحوها. ومع l'opinion internationale qui était يعني
musulman égale terroriste. Septembre 2001, مازال ما فات الشهر. Alors tout le monde avait pris ça comme du cash. Oui, c'est les islamistes, on a d'abord الطيارات في العالم هذا le seul problème depuis la nuit des temps, c'est l'islamisme. Donc tout le monde a avalé égorgé cette version. Le jour même, on est داخل الخدمة في الليل. Il y avait un russe avec lequel je n'ai jamais parlé russe. Je parle russe كما نهضر الجزائرية. ماشي كما نهضر العربية، نهضر الروسية كما نهضر الجزائرية. تما نعرف كاع تاع الطريق تاع لي فوايو تاع القرايه كاع اللغه الروسيه نعرفها. جامي هضرت معاه باسكو جو لو كونيسي بلي سي لو جونغ انا نعرف الروسي من البعيد. نقول لك هذا من هذا النوع، هذا من هذا النوع، هذاك الروسي من انواع العنصريين. حتى هو ما يبينش مي نعرفهم انا النيف تاعي شمون. Ça existe des blancs racistes, des noirs racistes, ça existe. المهم الانسان هذا جافي با اون بون ريلاسيون معاه. دخلت راني داخل سمعتو يهضر هكذايا اون انجلي مع واحد اونغلوفون. لونغلوفون هذاك ولا وجهو طوماطيش كي جست انا حشم، هو كان يسمع بركا حشم باسكو سا سدي با بليك لي زعراب كاع سي دي تيروريست ودا. هو شايف انني جاي سيتادير il veut que انا جونتون سا. J'ai pas réagi, je suis pas avocat des Arabes ou le... What the fuck? Ok. كمل طريقي. Le soir, il m'a frappé. D'un coup, top, جبل هنا. Et c'était tellement, tellement inattendu. C'est pas question de rapidité. Parce que j'ai fait la boxe des années. Tous les jours les entraînements. Le minimum 2 heures par jour. J'ai fait la boxe بعيد. Donc باش واحد كان على بالي بلي حيضربني je sais réagir enfin même j'ai pas de problème avec ça. Mais je m'attendais pas بلي يخدعني هكذا بضربه. الحمد لله parce que درت la boxe, je me suis retenu, j'ai eu cette réflexe rapide de me retenir. أنا في الخدمة وضربني c'est pas un lieu تاني فين ندير فيه باكار parce que je peux me retrouver avec un scénario بالك ضربت وماشي ضربك. Tu vois un peu. J'ai senti, j'ai pas vu le miroir, j'ai senti بلي الدم راه يسيل بزاف باسكو وجهي ولا سخون الدم هابط هكا ليكيد. جيتي فوار لو ميروار لقيت روحي كاع على الدم ضرب شغل فان هنا صحيحة كنت سي فور. J'ai travaillé في الويست ايلاند في مونريال، رحت لوبيتال ليك شور في بوينت كلير. قعدت تما حتى 3h30 du matin. لازم نخرج بسيرتيفيكا ميديكال 3 بوينت سوتي. غدوة الصباح جو ديبوز اون بلانت. قلت انا بلا جدي ما نجيبو، انا بلاد الخانة هكذا. انا برك هنا على النهضر لي زالجيريان ماشي رشيد نكاس. اوكي وشنو هو القانون وشنو هو واش راح يصرى ممكن جدا. أنا أؤمن بلي فرنسا بلاد القانون وكندا بلاد القانون. الفرق بين بلاد القانون وبلاد الحق ماشي كيف déposé plainte et ça m'a surpris. Ça s'est fait rapidement, même pas 2 mois pour convocation à l'EMA, pas de justice. La rue Saint-Antoine, Saint-Jacques, centre-ville de Montréal. Rouen, je me souviens, le patron l'avait viré le lendemain. Il m'a dit, me dit, top. Voilà, bon, donc on a compris les détails, je fais. J'avais été regarder les lois, tel article. Maintenant, j'ai droit à les chauffes. C'est de l'enjeu. الحقت
لي جور جي انا وياه هو افوكا ندخلكمش في لي ديتاي. Il a utilisé la légitime défense بلي كان حبيت نضربو هو ريبوندا ولا و انا دم وهو ما كاين والو. il n'a pas été à l'hôpital ولا قال هاي الهيق متجا مقطع ولا يا ريان. جي دي الجوج ولا ليجيتيم ديفونس واش عنده هو بدا انا مسيتو. بقات هاد ليجيتيم ديفونس وانا عندي لا فيرسيون تاعي بلي ما درت والو ضربني. والله العظيم يا جماعه خرج معايا كشعار العجل. هذا الاول واش راني نقول صح ضربني ما مسيتو ما بروفوكيتو بهضره. و جو بونسي اتر انتيليجون ما نضربوش باش ما توليش الاخر باش نديه يدخلوه 6 موا بليس. جوري بو لو فرابي وكذا ومن بعد خلاص بديت ربي انا نخرج من الخدمه ويخرج من الخدمه وكل واحد يدير هناك. جو مي سوي دي يعني رابيد لا ديسيزيون ايتي بريز بلي شوف راني بلاد الحق ندير. خسرت ولا غير خسرت. Ça m'a appris une chose في الدنيا هذه. جامي تكون مغرور بلي عندك الحق. بليك سي دون لا بوش. هذيك رديتها درس. هاو القاضي هو اللي يحكم. ماشي انت عندك الحق معناها تديه. إلا تكون بلاد القانون ماشي بلاد الحق. أنا كان عندي الحق. ما عندوش الحق. هو دا حق. ماشي تاعو. Ok. Quoi je veux en venir? Je veux en venir بالليك واش شفنا في الفيديو تاع نيميرو 1 فيديو نيميرو 1 باسكو اللي جايه يافي دو فيديو نيميرو 3. فيديو نيميرو 1 كان يقول حاب يقتلني الجيج نهار يجي للشرع لازم له لا سين بالليك هذاك اغريسا دون لو بوت دو توي. اوكي لازملو لا سين كيفاش صرات. جوج هذاك ماشي تبع سيداني بوليتيك و تاع الجزائر كاع لا كوريبسيون الفا ريستي دون لو كادر. شفنا الدم شفنا واحد يعيط حاكم فليكسي راه كونطرولي في لاسين وكذا يقول له حبس ويعيط. شفنا لو بير اي سا انايا في رايي تجربتي يعني نظريات تجربتي النكاز. Nekaz n'arrêtait pas de dire c'est le fils, c'est le fils de Saïdani. هذاك الجان s'est avéré l'après-midi les informations le premier اللي سمعت كتبها كان واحد اسمه عليلات ولا فريد عليلات ولا c'est un journaliste algérien بلي non c'est pas le fils c'est le gendre. Ok. Le fait qu'il y ait deux personnes distinctes mais que Nekaz, on a des preuves vidéo là où il t'aime une autre personne. Là, on a un problème. On a un vrai problème. مش نهضر على لا كوريبسيون نساو دار زيداني لا في لا فيديو يهضر على وليد نكاز. نعشرة راح يقابلو ماشي وليد نكاز مش سيداني في 10 راح يقابلوا واحد جو نو سوي با لو فيس دو سيداني يخبطوا بها 10 قادر يخرج باموند نكاز ارسيلمون تاع انسان تيرس ما عندك حتى علاقه معاه. On n'a pas vu la scène. On n'a pas vu la scène. On a vu l'après-scène. C'est-à-dire ce que Nekaz voulait nous montrer. Je suis contre la violence, hein. Malgré هذاك السيد ماهوش وليد سعيداني mais je veux juste que les jeunes يبطلوا تمسخير. درك ندخلوا في الموضوع. علاه راح ندير لا فيديو هذه.
نكاز. جو ميكسكوز نسميك انت خبيث باسكو انت خبيث. جامي درت عليك فيديو. جامي. جوسكا اونجوردي نحسبك انت مهرج. اليوم tu as dépassé les limites ودخلت من التهريج الى الخبط. دوك نفهمك علاش. نظام هذا مجرم تاع الصح. لا تخوازيام فيديو تاعك اسمع مليح وهي موجوده. راني نهضر لي جون. انا كتشوف هكذا في عمري 50 سنه. سيتادير 5 أكتوبر و لي زاني 90 كنت جون. درك راني كبرت بلا الشيب هكذا يبان. كان نخمم. Je suis sage ou je prends le temps d'analyser. نحوس j'amène les éléments ترك وندير une opinion بها نبني l'idée تاعي. نكاز لا تخوازيام فيديو كنت في لوبيتال نتاعي العيان بالك الدواء ولي في تاع الدواء ولي كالمون كدا. قلت حاجه هذيك صنع انتخب لي قلت ندير له فيديو. هذا الخبيث هذا اللي مسكين ضربوه مي يبقى خبيث. Tu as parlé de هذه الجوفرنمون مجرمين هكذا. وقلت هنا انا سبيتني خويا والله العظيم سبيتني ديريكت. قلت هاد لي 40 voleurs ils ont tué 250,000 Algériens. لا اسمح لي خويا. بوشوارب وهادو سراقين هادوما الخطافين اللي خربوا الدولة ولاحين يجيبوا أكثر من العشرية السوداء كوم كونسيكونس. وشاو الجاي راح يفوت العشرية السوداء. باسكو أنا غاشي درك. ولكن الإرهاب الإسلاموي الجبان داروه علي بالحاج وصحابه. نهار نتايا خبيث تسمي الأشياء بمسمياتها نستعرض بك راجل. اليوم راك دير في الخبط. اليوم انت راك تمسخر بديجان. انا نهضر مع الناس في الفيسبوك دي فوا جو سوي شوكي. انا نهضر اون سوا با. يقول لي السيد زايد في 90 نقول اوه جونيور قلت لي جايد في وين يعرف هذا الارهاب. ونشوف لا نوفيل جينيراسيون في الفيسبوك نزار توفيق شحال عمرك 22 ans. شوف قسامك حنا دارونا عجينه لعبوا بينا. واش بيك انت جاي حنا مازال ما فهمناش انت. روح نحي البومبيرس وروح هضر معايا واش صرا في الارهاب. تمسخر بينا. انا في حومتي الارهاب نعرفهم بالواحد بولحية وكذا نعرفهم فلان لا كانوا في الفيس. جاي تمسخر بيا انت تقول لي هاد اللي كانوا فولور قتلوا 250,000. انت كي قاعد في لومبيلونس تقول يا جزائريين فيقوا يا فايقين جزائريين مرحي دو كوتي وانت ماشي يذبحك. جزائريين مرحي كي وليتو نتوما بالانجليز وفرنسا وكدا عندكم غير ان انغل دو فيو. ها الارمي والنظام عمركم ما جبتوا بالاسلام السياسي. مجرم كريمينال باكين بوليتيك و ايديولوجيك. نو مجرم. كي تهضر على هتلر تهضر على مجرم. Hitler, ce n'est pas un politicien, c'est un criminel. Je suis certain ما عشتش في الجزائر في الإرهاب. حنا اللي عشنا في الإرهاب dans
تنوض يكرتي الشو، تنوض الصباح تلقى الريصان يا محاينك، تقول لك ابويا يا جدك الريصان. تعرف شنو الريصان؟ طق في حومتك ربك، سي تون كوتيديان. تستنى تقول الكلب هذاك تاع علي بالحاج يقول لا للارهاب وخلاص نجبدوا الحصيره بالنظام هذا. ما قالهاش خطره، والى اليوم ما يقولهاش. عنده مشروع سياسي ماش طالبه. الشعب الجزائري فاهم هادشي ملعيب. الشعب الجزائري فاهم بالبرويطه والكلب هذاك تاع ويحيى وبوتفليقه، فاهم كلش. فيقو فايق عليك الشعب الجزائري، فايق عليك ومرحي عليك. سي فري عندنا نظام شيطان. يلوغي بي 2000 قال شوف كما قال الله يرحمه جنرال محمد العماري، الله يرحمه برحمته، قاهر الارهاب. قال لهم le terrorisme est vaincu, l'intégrisme reste intact. Le régime algérien aurait pu travailler sur la fin de l'intégrisme. يعني ايديولوجيا تاعو نبدا مستناش بالغبريط انا 2016 ولا الثاني جبنا الكتب المدرسيه هذيك جيب رمي زبل، رمي زبل. حط هنايا زينة ومالك يعملان مساعدة أمهم في المطبخ. فهمت؟ النظام الجزائري ما دارش. النظام الجزائري استعمل الدين في السياسة. يعني ولا انت عن بالك راح تستعمل الفيس باش تطلع على عنده خزان هذا تاع الاسلام السياسي. النظام هذا يروح لك السلفيه العلميه، يجيب لك المدخليه، يجيب لك عنده الزبل هذا 14 قرن تاع زبل يجبد 14 سياكل دو ريجيم ديكتاتوريال مبني على الدين. سا مارش علاه الفالو جوتي ويعطيك لا ديموكراسي. تيفو انت تبع في علي بالحاج، تركبنا الناك ما تدي فيها ترن. درك نعطيك النصيحه، يتمسخر بكم حتى واحد يا لي جون. جو في اريتي لا فيديو هنايا كاميرا، دوك ندير لكم بارطاج ديكرون. اللي حب جميع الجزائري راه في فيسبوك، اللي يحب يرفع قضيه ضد فلان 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 يحط $1، نحط انا معاه $1. تسمع جميع جزائري في الفيسبوك يسمع هاد لا فيديو يحب يرفع قضيه سيريوز يحط $1، نحط معاه $1. بصح وشنو على بالك لي زافير تاع جوستيس لازم تشد لسانك، ما تميدياتيزيهمش باسكو سا نوي ا لونكات. سيتادير نهار ما تميدياتيزيهمش $1 اللي تحطو نتايا في القضيه راح ما يجيب لك والو. يعني لو تاكل يميدياتيزي ويدير دي ديفيدونت بوليتيك بلا كوريبسيون ما منا ريان. ولا حب القضاء دوك نوري لكم كيفاش تستعملوا. كاين دي لوا في كاع لي بيي دو لوكسيدون، كاع لي بيي دو لوكسيدون. جو في فو مونطري لا لوا لي في الكندا هكذا. واللي حب يحوس يدخل المينيستير دو لا جوستيس في فرنسا يلقى دي ميم لوا. هاد لي لوا يديستيو في كاع لوكسيدون هكذا. ندخلوا على ربي ندير كابتور ديكرون وتفهموا. ناس بركا من التهريج. انت راك تخدم النظام الجزائري. علاش؟ دوك نفهمك علاش. النظام الجزائري هذايا غلب ديغول يا محايلك، غلب ديغول، غلب ديغول. لا فلان غلب ديغول، تحب ولا تكره.
سيبوا لي زاكورد ديفيون هادو مدرحين وفرنسا مازال استعمرتنا. تمنيكو بالناس، تمنيكو السيد رفد لارمي تاعو بالفاليزات وقود يرفد البابور راك منها. كاين ايميلياسيون فوق هادي كاين ايميلياسيون فوق هادي. بلاد كانت في القمة يا ربك، عندها قارة تاعها كاع، ولات قد هكذا فرنسا كماشي لا فنان. تمسخروا بينا نتوما توكلونا من ودنينا القرط. ولا قال له فرنسا عطاتنا استقلال، عطاتك ترمتك. نظام هذا النظام مدرس في الافلام. وانا نقول لك حاجه، وصلت القناعه تاعي اليوم يعني ما في حتى تغير. المجاهدين اللي ماتوا والشهداء وكان عاشوا وكان غمسوا كيما يمحيين كيف ما يقلق حتى واحد. بروبليم ني با لا، بروبليم ني با لا. نتايا سينكاز وامير ديزاد وكذا راكو تكاناليزيو لي ريزو سوسيو في التمسخير، فاهم؟ في التمسخير. انه هذا الوعي تاع الصح، تهضر على مشروع مجتمع وتهضر للناس هاو مشروع مجتمع. انا اريد ديمقراطيه، نظام يفصل سياسي عن ديني، يفصل عناني. قال كي تجي يهضر واحد سياسه انا نسمعك انت، ماشي نسمع واحد يهضر باسم الاله ولا يفسر القران ولا نو نمشي يدن الصلاه. اللي يحب ينوض يصلي يروح يصلي، اللي يحب يقعد في الجنين يقعد له. المواطنه ما عندها حتى علاقه مع الدين. غادي نهار يفهموها الجزائريين هذا الجزائر سكن، هذا الجزائر سكن. ما كاش علاقه بين السياسه والدين، ما كاش ابار لو كوتي هذاك. اذا حب الانسان المؤمن يبين بلي كليتيك انه انسان الايمان تاعو تاع الصح، عطاله واحد الضمير. هو يعني ما هو القناعه تاعو وصلت هكذاك. لا يعني ان كل متدين هكذاك، ماذا به يبين قال الدين ومعامله. اوكي، ورينا الدين تاعك في المعامله تاعك. قال والله العظيم هذا انسان ما شاء الله. لكن يبقى هذا التجربه تاعو هو، ما تخدعنا بها ما والو. لا دوك نوزو بارطاج ديكرون بركاو ما تتمسخروا بالغاشي. دي سونتين دو ميلي دو فو غير في التمسخير. و لي زاني باس vous ne dérangez pas du tout ce régime باسكو ما تعطيولوش الوعي السياسي تاع الصح. الاسباب كيفاش وصلنا لهذا الشيء، كيفاش هاد الأنظمة العربية كي دغيني دي فول دو مليون دون لا رue. Elle a fait faillite. هاد لو سيستيم هدايا est à refaire. هذا ما كان. اجبد قال هاو ثقافيا هاوليك عندنا مشكل في الثقافة، هاو في المجتمع هذا. الو كي نبداو نهضروا على الاقتصاد والدراهم، يرحم باباك نحقرا بي الجيريان بارابيتون تفهم. البروبليم ماهوش في الكوريبسيون. اوني ان بيي بوفر. قول لهم الجزائريين بلي كوزات بوفر، بلي نهار كان انت قاعد في القهوه ماكش تنتج. قول لهم بلي لونساج سي اون ارناك. بلي كاع لي بروغرام دانفستيسمون هادوما اللي زعما للشباب تمسخروا بكم يا شباب، ماشي هكذا. نبداو ان شاء الله الايامات الجايه ندير لي زيميسيون غير على هذه المواضيع الاقتصاديه، شويه نتوعاو ان شاء الله. عاش المشكل تاع الريع والبترول وكذا هو مشكل ثقافي قديم عندنا، وين حنايا نستناو واحد الامير المؤمنين
يجيب لنا دراهم من بيت المال ويقسم على الفقراء. هذه مغروسة في ثقافتنا، لازم ترفد وترمي الزبل عليك. هادشي كاش من هذه ما نسحق حتى من المؤمنين يعطيني انا مال الريع اللي كان بكري من روح تغزي وجيب هكذا وقسم يا جماعه، ريح ربع رجليك وقسم هاك الزوج. هذه انت احنا جبنا رحنا نهبنا هكذا ورانا نقسموا هكذا المال تاع الغزوه هذه. حتى الثقافه تاع الريع لازم تتنحى، والمواطنه تبدا اولا وقبل كل شيء. تعمرت ديكلاراسيون دامبو، لازم تفهم بلي انت عندك نيميرو فيسكال. كل واحد يعمل ديكلاراسيون دامبو، يباي سي زامبو، باش تعرف هاو شحال مديت وشحال لازم يعطيك الدولة هذه. دراهمك ماشي دراهم بترول ولا حوايج سي بريسك دو لابستري. على بالك جامي خدمت حياتك قاع قاعد. يا النظام الجزائري ماشي 20 تراس ولا اسمع برك لو الشيفر اللي يهضر عليه ويحيى مول الياغورت. Il parle de 5 milliards de dollars 5 milliards de dollars les 3 mois اللي بقاو باش يخلص بهم الصالير. c'est-à-dire 5 milliards de dollars par trimestre. شحال مليار دولار راهو هاد لا فونكسيون بوبليك تاكل. c'est-à-dire هاد لا فونكسيون بوبليك تاكل كاع الريع. c'est-à-dire هاد لو شوماج اللي راهم ديغيزي راهو يخدم عند الدولة. بيرو اللي يسحقوا واحد عندنا 4 5. هادوك هما اللي رايحين يفون تونير جوسكا لا ديرنيير. ما يطلقوش هذا النظام باسكو il n'a que le salaire. لو يجي منه ما راحش يقبل بالفورمال لادمينستراسيون باسكو يفهم سي لا ميكانيك ساهله. Les formes d'administration, tous les administrés bien informatisés. Ça veut dire le bureau là on a قاعدين فيه 6 ولا فيه 2 وكل واحد فيهم على باله بلي هو انكومبيتون. بلي البريمي اللي يجيبها برا بالك هو باسكو il sait qu'il est incompétent. هاي كيفاش تمشي لادمينستراسيون الجزائرية، هاي كيفاش دراهم تجيين يروحوا. Oui, qu'il y a une corruption, mais c'est la plus grande corruption. À l'intérieur. دراهم لا كوربسيون راحوا لداخل راحوا لداخل. كورونبا شعب او كومبلي. وين تخدم عند الدولة. شنو الدولة هذه؟ كاع يخدموا عند الدولة. كاع يخدموا عند الدولة. فهمت؟ طيح الدولة اللي يخدموا عندها شعب كومبلي. دوك لكم كابتير ديكرون. هذه كابتير ديكرون تاع لو سيت كندا تاع المينيستير دو لا جوستيس. Loi sur le blocage des biens des dirigeants étrangers corrompus. كاين قانون اللي عنده دوسيات في كندا تاع نعرف فلان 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 هاي ليك. سهل سي دي زانفورماسيون بوبليك. عندك ريجسترار دي زونتربريز، عندك تاع لي موبيلي لي سيت بوبليك. نون برينون يعطيك كاع المصرا نتاعو. سي تو فو لونسي اون افير قال هاد الدراهم هادو مع هاد الملك هذا كوريبسيون، هاو لي دوكيمون. تدخل للسيت وقبل ما تبدا ترمي دراهم عند افوكا ولا تشوف قوانين تاعهم سافو لو جو ولا لا. اذا حاب تخدم خدمه نقيه هذه هي، ولا حاب تخدم لا بوليتيك بوليتيسيان السياسه سياسويه تاع التهريج كيما راهو يدير النكاز. tu es en train de servir le régime هذا، ما راكش ضرو.
Alors, je répète, mon offre, hein, qui reste valide, النقاز وغيره اللي عنده افير تاع كوريبسيون وراح يدفعها دوسي لا جوستيس، يجي يتصل بيا قال هايليك دوموند على لافوكا، الشاك اللي راح تعطيه ماشي ليا، تعطيه لافوكا هكذا، وتكلوا على ربي. وانا نلقى لكم عباد هنا في كندا اللي اسمع على 100 دولار على 200 دولار 500 دولار وديروا دي زافير معمر هكذا اون جوستيس. وكي دي جوستيس يلدي اغلق فمك ما تربح منها والو، في السر هكذاك في السر. نا تطرطق انت ما اسمك كاع ما يخرجش، قال تشي جيفارا تاع الفيسبوك ولا هكذا. سينو مون كونساي، وهاد لي سيت هادوما جو فو دي اللي يدخل مينيستير دو لا جوستيس السيت تاعهم تاع فرنسا ولا يلقى كتب سور جوجل لوا سور لو بلوكاج دي بيان ديريجون اترونجي كورومبي اون فرانس، تلقى لوا سور ديرها اون انجلي قال لو ان ذا يو اس اي، تلقاها. يعني كي تحب تبلوكيهم في العالم الغربي كاع تبلوكيهم، يولوا ماكسيموم يديهم لدبي، وما عندنا ما نديرو مع دبي تما ما تقدرش، راك بلدان عرب. رشيد نكاز نهار شفتك مع حسن عريبي ورايح للروهينجا وكذا، عرفت بليك نتايا تو سون سكروبيل، ما تحشمش قرام، ما تحشمش قرام ما تحشمش. تسب النظام الجزائري ومريح مع واحد من النظام، رايحين للروهينجا. نوريك تصور تاع حسن عريبي مع طليبه، نوري لك طليبه راه في البرلمان وحسن عريبي راه في البرلمان. واش الفرق بين حسن عريبي وطليبه؟ الله يرحم الرحمه تاع والديك، قول لي واش من الفرق بين حسن عريبي وطليبه؟ لي دو كورومبي، لي دو معروفين بلي دي زافيريست في لي تاعهم، معروفين غير تبزنيس، رايح معاه للروهينجا. لي جون كي مكونيس في لي ريزو سوسيو على بالهم بلي كلازي سونترال جو لو كوني تري بيان، و بدون ما ادعي جو بونس كو جو سوي ان دي كيلكو ديزان d'Algériens اللي راحوا وين يسكنوا لي اويغور، لا كابيتال تاعهم اورومتشي في لاشين. نهار شفتك دير التهريج هذاك قلت انا هذا ما يحشمش، يعني خلاصوا المشاكل في العالم، بقى غير لو بروبليم اويغور. وانا روح لاورومتشي، نعرف اورومتشي، تروح لاورومتشي تقول لهم كاين بروبليم لي ميزيلمون هذاك، يقول لك نو. عندكم بروبليم على لاشين، يقول لك نو. شو سي في فيسبوك تلقى معمر إخواننا المسلمين في الصين، والصين لا تدع لهم يصلون الجمعة، تلقى روح حكم برجليك ومشي في الارض تما وتشوف الناس راهي لا تلعب شغالها، ما كاين حتى مشكل. وبليك في الكسينجيانغ يكتبوا باللغه الاويغوريه ويقراوها ويهضروها وكلش تما، غير اللغه هذيك تمشي. يعني الحقوق الثقافيه كاع عندهم. بليك لو بروبليم باسكو جيتي لابا جو سي il est économique. C'est que à cause du fait que la région du Nord n'était pas ouverte à l'étranger, les années 80, comme était le Sud ouvert à travers Hong Kong, le Sud de la Chine s'est développé dans les années 90. C'était juste après la chute de l'URSS, تفتحوا les frontières du Nord. La zone هذيك بداو يلحقوا لها أموال، وكي يلحقوا لها الأموال malheureusement, c'est un fait historique. C'est les Chinois du Sud qui ont investi au Nord.
ومشكل مسألة دراهم. سي كو لي شينوا دي سود هادو اللي هادو المونداران تو سا ils ont pris le temps في les années 80 يديروا العط. Les gens تاع le Xinjiang هدايا les musulmans se sont retrouvés pauvres à cause du communisme. Mais ça prend du temps à récupérer هذاك الretard هذاك économique qui n'est pas dû à une discrimination culturelle ولا. ده غالب هادوما الحدود تاعك. شغل ما على باليش انا تروح تلقى الناس في تندوف افقر من ما على باليش سمي لي هكذا باسكو لو غوفرنمون الجيريان يكره تندوف. جو دون ان اكزومبل هكذاك برك باسكو في الجيري جميع ريجيون تقول لك انا برك اللي تحقرت. جميع ريجيون في الجيري يقول لك الناس كاع كلات غير انا. Ce n'est pas le cas تاع يكذب عليكم هذا اللي يهضر لكم باللي كاين سياسه تاع اضطهاد تاع الصين في داخل الكسينجيانغ. سي فو. وعلى بالنا بلي الامريكان تو سكي بو فراجيليزي لا شين تستعمل فيه. الروهينغا التركستان اورينتال او ما يسمى بالكسينجيانغ في لاشين والأويغور tout est utilisé. وبالليك انا جو لي كوني لي اويغور جو لي كوني هنا في الكندا نعرف دي اويغور نعرف دي اويغور ان بو بارتو. كاين دي ريفوجي اويغور في العالم يكزيست سا اكزيست. سي دي جون ماشي مسألة بوليتيك ولا سي توجور دو لارجون. سي توجور دو لارجون. تكذب على الناس بزاف انت يا سي نكاس. تكذب وتمانيبيلي اون فوا كليرمون اللي يفهم واش صاير في العالم بليك تو سير دي زانتيري دو بيي ما سميوهمش tu les sers consciemment. Ceci étant dit نعاود نولي النظام الجزائري خبيث ولازم له وعي سياسي كبير باش كي يروح هذا النظام السياسي الخبيث ما يجيش موراه اخبث منه. لان الثقافه تاعنا فيها مشاكل كبار. يعني tu peux remplacer de la merde avec de la merde. surtout avec notre expérience. هاو راح بن بله جا بومدين راح بومدين جا شادلي راح هذا ça n'a rien changé. كونوا واعيين لازم نعرفوا بلي العالم او يافونسي وحنا نديرو روطار. يعني اذا راك واعي بلي لو شونجمون فا اتر ديفيسيل وكي توصل انك تنحي هذا النظام معناها شمر على دراعتك. كاين خدمه كراف تستنى فيك. ماشي كاين دوك نجيبو الدراهم اللي في الخارج ونبداو نتقاسمو هنا الباي التشيبا. هادي امحي مسح فمك سا نيكزيسترا جامي هادشي. هكذا ونعاود جو ريتير مون اوفر الي فاليد. اللي حد دولار نحط دولار. اتهلا في روحك سي رشيد وخدم خدمه سيريو. tu peux me contacter. قال انا جي ان دوسي في فرنسا انا ما نحطش دراهم في النقاب نحط دراهم في هادوما. هكذا السينما تاعك ça nous dérange un peu. si tu vas continuer نقول لك tu nous déranges beaucoup. السلام عليكم. لازم نخدموا على الوعي ماشي على التشويش هذا. باسكو لا كاناليزاسيون تاع لا كولير في اللاوعي على بالكم واش يدير بها النظام. يخدم بها في العنف والعنف يقول لك سي با موا سي لوي انا ندافع عليكم. فاهمين واش صرا في التسعينيات؟ هو اللاوعي. الناس ولات تقتل ما على بالهاش علاش. تعاودوا تدخلوا في حرب هكذايا ماكش فاهم ساسها من راسها. ماكش فاهم علاش هاو يقتل وعلاه هو يموت. اللي صوتاو على اكتوبر 88 اللي مام يفون صوتي على حاجه راح تصرى بيانتو بعد الشر. السلام عليكم. بقاو على خير.